بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال الإخوان؟ كنتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن حال، تكونوا بخير وعلى خير، تكون الأمور ديالكم في أحسن الأحوال إن شاء الله تعالى. ففي هذه الحلقة إن شاء الله تعالى غادي نتكلموا على الموضوع ديال l'enrobage ديال ال cale à béton. كيف كتشوفوا يعني هنا هذا chaînage، كتشوفوا هنا هذا راه ال fût poteau، ها هو طالع حتى لهنا، وهذا هنا ها هو chaînage. كيف كتشوفوا الا جينا نشوفوا هنا، يعني هنا كتشوفوا هاد الحديد مصدي، هادو les cadres ديال ال chaînage هما مصدين. عندك هما هنا، هما هنا، هما هنا، هما هنا. كيف كتشوفوا يعني الصدى باين، يعني هنا هاد البلاصة هذا راه يعني القنت، يعني هنا كاينه الساريه ديال اللي كتهز الدار، الساريه ديال الجنب. كيف كتشوفوا هنا اشكال هذا ديال الاشكال هذا مناش؟ هذا من عدم استعمال ال cale à béton، وما كاينش l'enrobage، بمعنى انه ما كاينش l'enrobage الكافي، يعني الغطاء الخرساني. كيف كتشوفوا هنا يعني كاين واحد ال décalage هنا، كتشوفوا في ال poteau هنا وال poteau هنا. يعني هنا هاد البلاصة هذه ما يعني كانت يعني داخله في الدار، بمعنى انه كيف كتشوفوا يعني نحن ملي جينا هنا كنحفروا كيبان لكم الصدى، وهذا الصدى من ناتج عن ان هذا الحديد كان لاصق على ال panneau ديال ال coffrage، وتكولا هذاك ال chaînage، يعني تكولا الطابلو سميتو وتنسى. هو راه ما كيبانش هادشي، ولكن هو يعني كيكون معرض للعوامل الجوية. كيف كتشوفوا يعني هذا الحديد هذا كامل ديال ال cadre هنا كلا العصا، وهنا كيف كتشوفوا هنا القنت هنا راه كاين الحديد ديال، ولكن هنا كاين الغطاء خرساني، هنا ما كاينش اشكال. هنا كذلك في ال fût poteau، ولكن هنا ما كاينش، كاين الصدى ديال الحديد. كيف كتشوفوا هنايا ها هو الصدى هذا ديال الحديد، فعل اشنو؟ فعل الغطاء الخرساني ما كاينش، يعني هاد البلايص كاملين يبقاو خاويين. فلهذا الناس تحاول تستخدم ال cale à béton. ال cale à béton راه درنا ليه الفيديو كيفاش تصايبو كاع من في واحد الفيديو سابق، نقدروا نحطو لكم في الوصف او في l'affiche. وكيف كتشوفوا يعني هذه حنا في واحد البقعة يعني كنحفروا فيها هنا الان. ايوا كيف كتشوفوا الخدمه، يعني كنحاولوا يعني نوركم شويه، يعني الدور ديال ال cale à béton راه باين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.